السلام عليكم. في هذا المقطع غادي نهضروا على اداء اللاعبين المغاربه في دوري الابطال والدوري الاوروبي، ونبداو بدوري الابطال وبالضبط اشرف حكيمي واللي دخل اساسي في مباراه اللي جمعت باريس سان جيرمان وريال بيتيس، واللي كان باش نعرفوا ريال سوسيداد مزيان فريق قدر يطلع كمتصدر على حساب الانتر، يعني فريق اللي قوي، وهذا الشيء كيبين ان الماتش غادي يكون قاصح. وهذا الشيء اللي كان في الشوط الاول فراش شفنا السيطره ديال ريال سوسيداد، واللي كان الاداء ديال باري ناقص وحتى اشرف حكيمي. المهم ريال سوسيداد ما استغلتش الفرص، هنا خرجوا في الشوط الاول ب 0-0، ولكن في الشوط الثاني كان مغاير حيت قدرت الباري تغلب ب2-0 وكانت الباري مهيمنه على الماتش. اما بالنسبه للاداء ديال اشرف حكيمي فراه قدم مباراه مزيانه واللي خدا فيها تنقيط 7.3. المهم اشرف حكيمي لعب 90 دقيقه كامله ولمس الكره 111 مره، ولكن ما كانش مساهم في الهجوم مزيان. اما بالنسبه لنصير مزراوي واللي كان اساسي في المباراه اللي جمعت البايرن ضد لاتسيو، واللي تغلبات البايرن ب1-0، واللي كيبان ان البايرن غاديه في طريق موسم صفري، واللي الصراحه توماس توخيل غادي بالبايرن للهويه، وبعض الاخبار كتقول ان توماس توخيل قريب غيغادر البايرن. وبالنسبه للاداء ديال نصير مزراوي فراه قدم مباراه متوسطه واللي خدات تنقيط 6.9 ودار اللي عليه رغم المشاكل اللي كتواجه البايرن والاداء السيء للفريق. ندوزو دابا لامين حارث واللي دخل اساسي في المباراه اللي جمعت مارسيليا ضد شختار، واللي قدم مباراه اللي واعره وخدات تنقيط 7.6 ولعب 90 دقيقه وكانت عنده نسبه التمرير 95%، وقدر يخلق كذلك 3 ديال الفرص. المهم بالمجمل قدم مباراه كبيره. اما بالنسبه لعز الدين أناحي واللي حتى هو دخل اساسي واللي قدم مباراه مزيانه حتى هو وخدات تنقيط 7.1، وراه لعب 90 دقيقه كامله ودار 2 عرضيات، وراه فريق مارسيليا تعادلوا مع شختار ب2-2. اما بالنسبه لهدف ايوب الكعبي واللي مازال غادي في التالق ديالو هذا الموسم راه سجل هدف، وقصه الهدف غتبدا من عند اللاعب اللي طلق لايوب الكعبي عرضيه. حنا ايوب الكعبي بعد ما كان قبل المدافعين وتيحاول يتحيد من المراقبه ديالهم، هنا دار سبرينت وتحطات الكره قدامه واللي حطها في الشبكه، والعامل الاساسي ديال هذا الهدف هو التمركز ديال ايوب الكعبي، والتنقيط ديالو هو 7.5 وراه لعب 90 دقيقه كامله. اما بالنسبه للمغاربه ريال بيتيس وبالضبط شادي رياض فراه دخل اساسي ولكن راه قدم اداء متوسط وتسبب في ركله جزاء وخدات تنقيط 6.6 وراه لعب 90 دقيقه كامله. اما بالنسبه للمواطن ديالو عبد الصمد الزولي واللي حتى هو دخل اساسي وقدم مباراه كبيره وخدات تنقيط 7.1 وكان تيراوغ ولكن ما سجل حتى هدف وخرج في الدقيقه 60. ندوزو دابا لهدف ابراهيم دياز واللي كان هدف لاسطوري. قصه الهدف بعد ما توصل بالكره هنا راوغ اللاعب الاول واللي موهو هنا مشى في الفان، وكان ديك الساعه في استطاعته يطلب الخطا الا انه ناض وكمل على الهجمه. هنا داز ما بين جوج ديال اللعابه وهذا الشيء راجع للقوه البدنيه ديالو واللي تحكم في الكره. هنا اللاعب الخصم عطى ابراهيم المساحه فين يسجل، وهنا ابراهيم حط الكره في الجانب اللي بعيد على الحارس، وهذا البيت كيدل على قيمه ابراهيم دياز. اما بالنسبه واش غيمثل المنتخب المغربي فراه غندير فيديو غنهضروا فيه على هذا الموضوع، خلي اشتراك باش يوصلك.